عليكم أصدقاء القناة. اليوم يوم جديد ووصفة جديدة كما العادة تنقدم لكم دائما بعض الوصفات اللي تعتمدوها هنا الإيطاليين. أنا دابا اليوم قررت أنني نصايب يعني ليفيتو مادري أو الخميرة الأم اللي تيصايبوها الإيطاليين الطريقة ديالهم، يعني تكون واحد الخميرة يعني بلدية ما حامضاش وناجحه، وهي اللي تعتمدوها في المخابز الكبرى وفي البيتزيريات الكبار، يعني مع شرح يعني مطول. نتمنى انكم يعني تتبعوا معي المراحل، لان فعلا يعني غادي نديها لكم من حتى لزد من البدايه ديالها. وهاد ليفيتو هاد الخميره الام يعني راه تتبقى عندكم يعني على طول يعني وقت ما احتاجيتوها تلقاوها، ما تتخسر شيء، ولا كنتو مسافرين حتى شهر تقدر تبقى في الثلاجه يعني مده شهر. مهم تبعوا معي المراحل كامله ونتمنى انه يعجبكم لا فيديو. البنات باش نصايبوا ليفيتو مادري او الخميره الام، اول حاجه غادي نبداو بالبارتي الاولى اللي غادي نبداو بها. اللي ما عندناش في الدار كاع غادي نبداو. عندي هنايا 50 غرام ديال دقيق القمح الصلب، يعني في جوده الدقيق خصها تكون مزيانه. وهنا عندي 25 غرام ديال الماء، وهنا عندنا 5 غرام ديال العسل. بهذه الطريقه ستعطي واحد الخميره الام اللي هي ما حامضاش. غادي نبداو وغادي نوريكم لي زيتاب ديالها. اول حاجه غادي ناخذ هاد السوبيره هذه، غادي نديرو الدقيق ديالنا. اوكي، غادي نزيدو الماء، وغادي نزيدو ديك العسل ديالنا. كي قلنا 4 غرام. هذا العسل هو اللي غادي يساعدنا على يعطينا ديك شنو البكتيريا النافعه ديال الخميره. في الاول غادي تجينا قاصحه، غادي نحاول نجمعها بيدي، غادي تجينا قاصحه هاد العجينه، ولكن ماشي مشكل، حنا بغيناها هكذا. فوالا غادي نحاولوا نجمعوها بهذه الطريقه هذه كما تشوفوا معنا. هذه ليطاب الاولى، غادي نوريكم ايطاب باغ ايطاب يعني. وهاد الخميره فريمون راه زوينه بزاف، ملي تعجن بها الخبز ولا البيتزا ما تتحسيش راسك ثقيله، وما تجيش حامضه بحال الخميره البلديه اللي كانوا تيديروا في الاول. هذه الطريقه ديال الخميره الام ديال الايطاليين. فوالا نحاولوا ندمجوا مزيان العجينه ديالنا. اي فوالا، ونديروا لها هاد الطريقه هذه. وغناخذوا واحد ديك القرعه خصها تكون عريضه على هذا الشكل، وغادي نديروها هنا. غادي نحاولوا نغطيوها بهذا الفيلم اليمونتير اولا السلوفان ديال الطبخ بحال هكذا. فوالا، وبواحد الكوردون غادي نديروا ليها باش نخليوها تنفس، وغادي نحطوها في مكان اللي غيكون مظلم، وما يعني ما تكونش فيه الحراره مرتفعه. يعني هي شي بلاكار عندنا في الكوزينه غنخليوها 48 ساعه كما تشوفوا معنا. من بعد ما دازت 48 ساعه يعني يومين، جبدنا الخميره البلديه ديالنا او الخميره الام. غادي نشوفوا هنايا في الفقاعات بدات تعطي الفقاعات الاولى، ولكن راه باقي ما واجداش. هذا تعني اننا راه في الطريق الصحيح.
هذا يعني تعني اننا في الطريق الصحيح. انت غادي نوريكم شفتوا هاد الفقاعات اللي تيبانوا، يعني اننا في الخدمه الاولى راه مزيانه. فوالا غادي نبداو نديرو اول ايطاب، اول مرحله. اول مرحله عندنا تناخدو 30 غرام ديال الدقيق، نفس الدقيق اللي تنخدموا به راه نفسه، ما نحاولوش نغيروه. يعني الدقيق اللي خدمت به انا هو دقيق قمح الصلب، ما نغيروش نهائيا. خدمنا بالبيض غادي نبقاو خدامين ديك الدقيق الابيض، خدمنا بتيب رقم 1 غادي نخدموا به. نحاولوا ما نغيروش الدقيق نهائيا. 30 غرام من الدقيق و30 غرام من الماء، 30 بالضبط، ما نزيدوش وما نقصوش. اول حاجه غادي ناخذوا الماء ديالنا وغادي نضيفوه على هاد القرعه اللي كان فيها. هذه اول مرحله. فوالا غادي ناخذوا هاد الخشبه، او هاد المغرفه ديال الخشب، نحاولوا نديروا هاد الطريقه هذه. اي فوالا، ونحركوا بحال ما هكا، نحركوا بحال ما هكذا. نحاول نقرب معكم. نحركوا مده 15 دقيقه. تنبداو نديروا هكا باش يطلق ديك الحليب ديالها او اللون الابيض. 15 دقيقه. هذه مرحله مهمه خصنا نديروها مده 15 دقيقه. غادي نخليوه هكذا ونبقاو ونزيدو عاوتاني نخدموا به بحال هكا مده 15 دقيقه. كل دقيقتين غادي نديروا نفس العمليه. كل دقيقتين غادي نديروا نفس العمليه هكذا. ايوا كما تشوفوا معايا بقيت تنحرك تقريبا يعني مده 15 دقيقه. كل 2 دقائق تنحرك، كل 2 دقائق حتى تولي على هذا الشكل، تطلق ديك الماء ديالها. دابا ليطاب الثانيه غادي نضيفوا 30 غرام ديال الدقيق اللي كنا ديجا درنا. وغادي ناخذوا الليد ديال هاد المغرفه وغادي نخلطوا بحال هكا. وغادي ناخذوا فيلم اليمونتير اللي ديجا نتقو ونخليوها 48 ساعه. السلام عليكم مره اخرى اصدقاء القناه. كما تشوفوا هذه هي ليطاب الثالثه من الخميره الام او الخميره البلديه. كما تشوفوا معنا، شوفوا راه بدات تعطي يعني النتائج ديالها، بدات تعطي النتيجه كما تشوفوا ديال هاد الفقاعات ان الخميره راه بدات تصاوب ديك البكتيريا النافعه ديالها. يعني غادي نديروا نفس البارح. حيدوا هاد الفيلم اليمونتير اللي ديجا متقوب باش يخلي الهواء يتنفس. غناخذوا 30 غرام ديال الماء، 30 غرام ديال الماء بالضبط. غادي نضيفوا الماء على الخميره ديالنا وغادي نديروا بحال البارح. غادي نبداو نديروا هكذا مده 10 دقائق حتى تيطلق ديك الحليب ديالها يعني بدات يعني تبان لكم انها راه كلشي بدا ابيض. 10 دقائق عاد غادي نضيفوا الدقيق كما تشوفوا معنا. هنايا بدينا نحركوا ولا علينا على شكل عجينه سائل. دابا غادي نضيفوا 40 غرام ديال الدقيق، نفس الدقيق اللي استعملنا دائما ما نغيروش. 40 غرام ديال الدقيق غادي نضيفوه الى هاد القرعه اللي عندنا. بالضبط عبروا المسائل بالضبط، لا الماء لا الدقيق، ما ديروش كثر ما ديروش قل. فوالا 40 غرام ديال الدقيق. وغادي ناخذوا ديك
الملعقة الخشبية وغادي نحركوه. صافي حركناها مزيان. اوكي، وغادي ناخدو ديك الفيلم اليمونتير اللي ديجا تاقبينو باش تنفس ياك، وغادي نخليوها 24 ساعه. 24 ساعه. بعد مرور 24 ساعه غادي نديرو نفس العمليه كما درناها البارح، نفس العمليه بالضبط. غادي ناخدو الخميره ديالنا، غادي نضيفو الماء كيف العاده. عندنا 25 غرام ديال الماء و50 غرام ديال الدقيق. 25 غرام ديال الماء و50 غرام ديال الدقيق. دابا الخميره ديالنا بدات تعطي ديك الريحه ديال الخميره البلديه. دائما نفس لوبيراسيون، نفس العمليه، تنحركو. شتو دابا ضفنا 25 يعني اكثر ديال الدقيق وكميه قليله ديال الماء. من بعد ما تقريبا واحد 10 دقائق لازم نديرو لها هكذا، لان هاد العمليه راه مهمه. غادي نضيفو 50 غرام ديال الدقيق، نفس الدقيق دائما ما تنغيروش، نفس نوع الدقيق غادي نضيفوه. نتمنى كلشي يكون معبور، لان فعلا خصو يكون معبور، وبنفس الفرشيط او المعلقه ديال العود غادي نخلطو. ودابا كما خلطنا الدقيق بهاد الخميره اللي كاينه ديجا، غادي نسدوها بطبيعه الحال بهاد الفيلم اليمونتير اللي ديجا تاقينو باش تنفس. اوكي، وغادي نخليوها 24 ساعه اخرى. من بعد 24 ساعه كيف العاده تناخدو الخميره ديالنا ونعاودو نديرو لها واحد لوبيراسيون اخرى من جديد. هنا عندنا 60 غرام ديال الدقيق، نفس الدقيق اللي استعملنا، و20 غرام ديال الماء. نفس العمليه غادي ناخذ هذه غادي نستعملوا هذه المره هاد السوبيره، غادي نديروها هنا بعدا بور لو مومون. وغادي ناخذوا العجينه الخميره ديالنا، ناخذوا ديك 20 غرام غادي نضيفوها على الخميره. نفس العمليه اللي تنقوموا بها دائما، نخلطوا الماء مع الخميره. هذه مهمه بزاف، ما نخلطوش كلشي بخطره. من بعد ما حركنا الماء في هاد سميتو، غادي ناخذوا المحتوى اللي كاين كله هنا، غادي نضيفوه لهاد السوبيره اللي هي كبر. كله ما نخليو حتى شي حاجه، نحاول ناخذوه كله. وغادي نضيفوا ليها 60 غرام ديال الدقيق. شفتوا هنا كل مره تيتغير نسبه الدقيق، 60 غرام. وغادي نحركو.
كما شفتوا معنا هي النتيجه. غادي ناخذوا هاد الخليط اللي درنا دابا، غادي نديروه في واحد الوعاء اكبر كما تشوفوا معنا. غادي نديروه في هذا الوعاء هذا، ومن بعد غادي نغطيوه ونخليوه 24 ساعه. كما شفتوا معنا هنا قلبناها في هذا الوعاء اللي هو اكبر، وغطيناه بالفيلم اليمونتير وواحد الكوردون. غادي نتاخذوه باش نخليوه الهواء، وغادي نديروها في واحد المكان اللي هو مظلم، ما فيش الضوء وعادي ما باردش بزاف. السلام عليكم. عاود رجعنا من بعد 24 ساعه. غادي نبداو دابا بطريقه اخرى. المهم نفس العمليه نفس الخدمه، ولكن غادي تغيروا غير مجرد لا كونتيتي ديال الماء. مع دابا غادي ناخذوا 65 غرام ديال الدقيق، نفس الدقيق اللي استعملنا دائما، و25 غرام ديال الماء. غادي نشدوا الماء غنفرغوه هنايا اولا، وغادي نديروا نفس العمليه اللي نحركوا يا بخي. نجمعوا كلشي هنا وغادي نخلطوه ونرجعوه للقرعه، وغادي نديروه واحد 24 ساعه اخرى. نفس البروسيدور كما البارح كيف درنا هنا في هذه القرعه. غادي نغطيوها بالفيلم اليمونتير، وبطبيعه الحال كنصبوا الفيلم اليمونتير باش يدخل الهواء، وغادي نخليوها في شي مكان مظلم حتى غدا ان شاء الله، ونعاود نتلاقاو بعد 24 ساعه. دابا شوفوا معنا كيفاش تتبان ديجا، بدات تتبان الفقاعات اللي غادي تكون في الخميره ديالنا. هذه هي ليطاب الاخرانيه. غادي ناخذوا هاد العجين، هاد الخميره ديالنا، وغادي نضيفوا ليها 55 غرام ديال الدقيق و70 غرام ديال الماء. 55 غرام ديال الدقيق، 70 غرام ديال الماء. غادي نديروا نفس العمليه، نشدوا الماء ونضيفوه للخميره ديالنا، وغادي نخلطوه، ومن بعد غادي نضيفوا الدقيق. غنخلطوا كلشي في هذا الوعاء وغادي نقسموه على جوج. غادي ندير هذه العمليه، نعاودوا نرجعوا من جديد نفس الشكل. الماء يضاف الى العجين الى الخميره، نحركو مزيان حتى يطلق ديك الماء ديالها، ديك الحليب ديالها. من بعد عاد نحطو كلشي هنا في الوعاء، نخلطو ونضيفو الدقيق ونقسموه على جوج. كما شفتوا معنا درنا ديك الخميره ديالنا في هذا الوعاء. غادي نضيفو ليها 70 غرام ديال الماء. غادي نخلطو مزيان، كما شفتوا معنا حركنا مزيان داك الخليط ديالنا. غادي نضيفوا 55 غرام ديال لافارين الدقيق اللي استعملنا دائما من بدايه العمليه، وغادي نحركو. وهنا كما تشوفوا معنا فرقت المحتوى اللي عندنا ديال الخميره البلديه على وعاءين. يعني غادي نفرقهم وباش يكون عندي يعني جوج حصص من الخميره البلديه، لان فعلا تعطي واحد النسبه كثيره، لان مازال غادي تخمر. كما شفتوا معنا ديك الخليط قسمناه على جوج وعاءين. غادي نديرو بحال هكا ماشي مسدود بنفس الشكل، وغادي نخليه في واحد المكان ساعتين، ومن بعد عاد غنديروهم في الثلاجه عادي. السلام عليكم اصدقاء القناه، عاوتاني رجعنا من جديد. كما شفتوا معنا ديك العجينه الخميره الطبيعيه كنا درنا ليها يعني قسمناها على جوج ودرناها في الثلاجه يعني من مده 3 ايام، يعني 3 ايام غادي تخلوها في الثلاجه. دابا اش غادي ندير اول يعني خدمه اللي غادي نخدمو من تدار في الثلاجه. غادي ناخذو نحيدو، غادي هانتوما كما تشوفوا معنا تدير واحد القشره من الفوق،
ندير واحد القشره من الفوق. غادي نحيدو ديك القشره، غادي ناخدو ديك لابارتي مزيانه، غادي نعبروها هنايا في الميزان ياك. غادي نعبروها، غنشوفوا لا كونتيتي اللي عندنا، يعني المقدار اللي عندنا ديال الخميره، المقدار اللي عندنا غادي نديرو نفسه ديال الدقيق. غادي نعبرو، غادي نديرو نفسه ديال الدقيق. عقلوا معايا هاد المرحله مزيان، نفسه يعني داكشي خرج لينا 200 غرام، غادي نديرو 200 غرام الخميره البلديه، 200 غرام ديال الدقيق، وغادي نديرو نص كميه 100 غرام ديال الماء. خرج لينا 300، غادي نديرو 300 ديال الخميره، 300 تاع الدقيق، 150 ماء. يعني دائما نفس لا كونتيتي، نفس يعني الكم ديال الخميره، نفس الكم ديال الدقيق، ونصف الكميه من الماء. دابا غادي ناخذ ديك لابارتي، غنحيد ديك الجهه الفوقانيه اللي تعرض للهواء، وغادي ناخذ لابارتي زوينه، غادي نعبرها ونرجعوا نوريكم كيفاش غنديروا. هانتوما دابا كيما من خدت ديك الخميره ديالنا درتها هنايا في هاد العبار، عطاتني 170 غرام بالضبط. اذا غادي ناخذ 170 غرام ديال الدقيق. فوالا 170 غرام ديال الدقيق، 170 غرام ديال هذا، 170 غرام ديال الدقيق. هنايا الماء غادي ناخذو نصف الكميه، يعني نصف ديال 170 غرام، يعني غادي ناخذو 170 و 170 نص ديالو ماء، هي 85 غرام. 85 غرام، دائما كلشي بلا بار. فوالا 85 غرام، وغادي نخلطوا الجميع. دائما تنضيفوا الماء على الخليط هو الاولاني حتى تيطلق ديك الرغوه ديالو، عاد تنضيفوا الدقيق. هانتوما درت هذا الوعاء اكبر، غادي نضيفوا الماء هو الاولاني ياك، وغادي نخلطو. يعني هاد الطريقه تنديروها في الاول مره في الاسبوع، يعني انا دابا درتها مورا 3 ايام وهي في الثلاجه. مره في الاسبوع تنديروها في الاول، من بعد مع مرور الوقت نديروها مره في 15 يوم، ومن بعد تنديروها مره في الشهر. يعني الخميره البلديه او الخميره الام هذه هي الطريقه ديالها. المهم هذه ما تجيش حامضه، ما تجيش فيها ديك ريحه الحموضيه، ريحه هذا. يعني وهذه تستعمل حتى في الحلويات، في اي حاجه تيستعملوها هنا في ايطاليا، تيستعملوها حتى في ديك انواع الحلويات اللي معروفه عندنا في المناسبات، باندورو، بانيتوني، يعني تيستعملوا هذا ليفيتو ماتري او الخميره الام. حتى في البيتزيريات الكبار يعني تيستعملوا الخميره الام في البيتزيريات، يعني تتكون لا كاليتي ديال لا بيتزا يعني زوينه، يعني ما تقدرش تحسش براسك انك ولو تاكل وحده كبيره ما تضركش في كرشك. فوالا خلطنا، دابا غادي نضيفو الدقيق ونخلطو الكل. هذه دابا الاولى اللي درنا في الاسبوع الاول. في الاسبوع الثاني غادي نديرو نفس الطريقه، نحيدو لابارتي اللي تتكون معرضه للهواء،
ونعبروا داكشي اللي بقى لينا، نفسه غناخدو دقيق ونفس الكميه من الماء. يعني تنديروها في الاول مره في الاسبوع، مره في الاسبوع، مره في الاسبوع، ومن بعد تتولي مره في 15 يوم، من بعد مره في الشهر. كما تشوفوا معنا هذه هي النتيجه النهائيه. تناخذوا هذاك العجين او الخميره ديالنا، غادي نديروها في القرعه وغادي نسدوا عليها واحد شويه، نخليوها خارج يعني الثلاجه مده ساعتين، ومن بعد نسدوا عليها مزيان ونخليوها في الثلاجه يعني حتى تدوز تقريبا واحد 3 ايام 4 ايام، نعاود نجدوها. دابا معنا كما تشوفوا سيداتي سادتي، هنايا شوفوا كيفاش الخميره يعني نجحات معنا، ملي تعطينا هاد شي يقولوا لها الثقل، يعني الخميره راها جاهزه باش نستعملوها للخبز. يعني هنايا من عطيتها واحد 3 ايام اخرى مورا من درت لها ديك لوبيراسيون. دابا خرجتها الثلاجه وخليتها ترتاح واحد 2 ساعات، وهذه هي النتيجه النهائيه. هذه هي الخميره البلديه او لا باستا مادري او ليفيتو مادري اللي تستعملوها الايطاليين للخبز او البيتزا. ما تعطيش لوغو حامض ومن اروع ما يكون، وتقدر كما قلت لكم تبقى معنا مع المده، تقدر على شهر عاد يعني تجديها. نتمنى ان يكون هذا الفيديو عجبكم، وما تخليوا لي اللي جربها يقول لي في الكومنت انه جربها. خليوا لي لايك، واللي جديد معايا في القناه يتشارك، والى اللقاء في فيديو اخر اللي غادي نوريكم ان شاء الله الخبز بالعجينه